شنو هي ليدي نتاع الندوه هذه؟ ليدي سي كيفاش عبد سي انجاجي في الشون بوبليك كو سوسوا معناها في السانديكا ديتيديون ولا كو سوسوا في السياسه ولا كو سوسوا في ردايف يجي يحكي ليكسبيريونس نتاع ان جون تونيزيان ساهم الى بارتيسيبي ومارس حقوقه. ما نحبوش معناها تحكيوا لنا خرافات معناها وحكايات نعرفوهم معناها ثم ما نعرفش قداش من ندوه باش الناس معناها يتقابلوا فيهم باش يحكيوا معناها حكاياتهم. نحبوا نفهموا كيفاش مواطن تونسي معناها كان معناها قاعد على الفوتوي نتاعو يتفرج في التلفزه يتفرج في تي في 7 يقول لك انا معناها التلفزه هذه كرهتها وهذا النظام هذا كرهته والظلم هذا انا كرهته. كيفاش معناها يخرج من داره وكيفاش معناها يمارس الواجب معناها كمواطن معناها في الشون بوبليك وهذاك هو السؤال. ثم مشكله في تونس اللي هي القناطر معناها والكياسات والبلاصات والسبيطارات نحسبوهم انجازات. واش عليه معناها ثم شخص بفلوسه معناها بالفلوس اللي عنده في البنك نتاعو عمل لنا احنا معناها ما ساندناش ما عطيناش الفلوس نتاع الضرائب جاي نوزافون في سيرفيس قالنا هاي انتوما ما تستحقوش اما انا باش نعمل لكم السبيطار ولا انتوما معناها ما سالتوش وباش نعمل لكم مكتب. راهو الفلوس معناها مش فلوس الجماعه فلوسنا احنا فلوس الشعب. ثم فرق كبير هذه معناها في العقليه لازم تتبدل. راهو معنا شكون معناها ما عندناش باش نشكروا السيد الرئيس ولا ما عندناش باش نشكروا على الانجازات ولا على السيرفيس انوفون خاطر سو سون با دي سيرفيس عملوا فلوسنا نجموا نحاسبوا. في تونس تقول له راهو كلاو فلوس الشعب تقول لك هي بالرسمي سرقوا اما مش مشكله على خاطر كان سرقوا ومعناها كان سرقوا وعملوا لنا قنطره اي ما يسالش. لازم نبداو واعيين اللي الفلوس فلوسنا. قاعد توا نشوف ما نعرفش حكايه فلوس الحج جوست معناها 2 مينوت على حكايه فلوس الحج تتفرج في التلفزه سيد الرئيس معناها الى بيي الحج فهمتك العزوزه هذيك ولا العزوزه هذيك. اي انا كمواطن معناها جي كيستيون كي تري تري سامبل ويظهر لي معناها سي كيستيون ليجيتيم. الفلوس اللي خلصوا الحج مش نتاع واحد مش نتاع اثنين وخلصوا ساعه على علاش وخلصوا لوبيراسيون تاع شو اسمه الكوميك نهدي زميل نهدي. اي نشكروه معناها على خاطر الى بيي سا. انا عندي اون كيستيون اما نشكروه اما ما نشكروهش على خاطر نعطوهم فلوس الشعب وجي با ريميرسي الفلوس اللي عطيتهم انا وجيمري بيان كون مو كونسولت قبل بور سافوار كان عيني في نعطي لوبيراسيون تاع اليمين نهدي ولا لا. ولا لا دوزيام كيستيون سي سي با فلوس الشعب وما عنديش نحاسب يقول لك مكتوبه هو. اي اما نحب نعرف مكتوبه هو الفلوس اللي في مكتوبه منين جاي. هذاك السؤال انا نحب نطرحه كمواطن. هو الشهريه نتاعو معناها فوالا سي تو. الناس الكل في تونس تشكي والناس الكل في تونس تبكي. الناس الكل تحكي هاو العائله هذيك عملت هكا هاو هذا مسرقونا هاو هذا حطوه في الحبس هاو هذا عذبوه. الناس الكل تحكي في تونس ما فماش يظهر لي فرحان بوضع البلاد ووضع المواطنين. يظهر لي معناها برشا توانسه ماهمش حاسين بالحريه نتاعهم ماهمش حاسين بالكرامه نتاعهم. فلوسهم وفلوس ولادهم وفلوس معناها ابائهم وامهاتهم ما يعرفوش وين ماشيين. معناها نقولش عليهم الناس يستناو معناها في رسول جديد باش يجي هما اليوم برشا يستناو اليوم 40 سنه قاعدين يستناو شكون باش يجي يمنحهم. كي نجي نشوفوا الناس يقول لك اي عطينا اي يعطينا بروغرام كي تعطينا بروغرام راهو نتبعوك. اي داكوردو وعلاش ما نخموش فيه مع بعضنا البروغرام ولا يجيك واحد يقول لك اون فا فو سويفر دو تري تري بري معناها اون فا فوار سكو سا فو دير. اي معناها سي با ان فيلم معناها يا با دي سبيكتاتور ou il n'y a pas des acteurs en politique. C'est pas il faut s'engager dans le sens maintenant on donne des leçons. On dit il faut s'engager à la khâter on n'a plus d'autre choix que de s'engager. Ouais, je pense que maintenant la frontière qui va se dessiner de plus en plus dans les mois qui viennent ou dans les années qui viennent. Vous allez voir qu'il y a une frontière qui va se dessiner entre des gens qui seront citoyens ou des gens qui ne seront pas citoyens, voilà qui ne mériteront pas leur citoyenneté. نشوف les débats نشوفوا في فيسبوك نشوفوا الناس يجيو لك عملنا دي كونسلتاسيون سيتويان عملنا دي سونداج الناس يجيو يقول لك اما بيرسا نحبوا نفهموا شويه شنو هي خاطر بالرسمي الناس ماهمش فاهمين شنو هي بيرسا. يقول لك شنو هو لايكيين ولا اسلاميين ولا شنو هو دروات غوش ليبرال. On leur répond راهو ça peut بالرسمي معناها paraître assez étrange الريبونس نتاعنا اما لا ريبونس راك الناس اللي يحكيوا هذا معناها لايكي واسلامي وغوش ودروات
راهم برسمي عايشين في وهم برسمي، على خاطر كان تقول معناها ثم في تونس المهم وثم في تونس الأهم. الأهم راهو سي با de savoir معناها si on s'identifie à la droite ou à la gauche, ou si on est ultra-libéral ou à la socialiste. On n'en est pas encore là. On n'en est pas encore là. Le minimum تاعنا معناها notre dignité, on l'a pas. Donc je تحب تحكي orientation politique ou programme politique. إجا ناخذوا le minimum اللي عندنا. Le minimum معناها notre liberté. Ou ces valeurs معناها simples. معناها les valeurs نتاع liberté ou la valeur نتاع dignité. يظهر لي je pense pas معناها qu'il y ait un citoyen tunisien اللي مش موافق. يظهر لي tout le monde est d'accord pour constater اللي معناها on n'a plus de dignité, on n'a pas de liberté. ويظهر لي chaque citoyen tunisien يقول لك انا معناها je considère que c'est quelque chose d'important. باش واحد يبدا معناها عنده كرامته وعنده حريته. Donc il faut s'engager, Inès, c'est ça. On n'a plus le choix. On n'a plus le choix. Il y a des gens qui vont déserter leur citoyenneté, ou il y a des gens qui vont choisir de l'exercer. La distinction qui pour nous la programme politique, notre programme politique, notre idéologie, c'est ça. Le fait d'avoir lancé l'idée, le fait concrètement, c'est la première idée concrète, c'est la première proposition concrète, je trouve qu'en soi, c'est très très intéressant. Là où je suis moins d'accord avec toi, Inès, c'est l'idée de dire j'ai besoin de m'identifier à quelqu'un, ou de m'identifier à un mouvement, ou de m'identifier à quelque chose. On n'est pas des enfants, d'accord. On a eu le paternalisme تاع بورقيبة, on a eu le paternalisme تاع بن علي. C'est vrai. معناها ربيونا نقولش علينا معناها ولاد صغار معناها كي تسمع بورقيبة يحكي لك يقول لك هذا كل تونس معناها أنا عملته. وهو معناها كذبة نعرفوها معناها اللي عملوها الفلاقة, اللي عملوها معناها المواطنين التونسيين. مش بورقيبة عمل كل شيء وحده. ومعناها والحكاية تعاودت depuis 87. حقيقة من بعد je te donne la parole. Donc فاهمين. On comprend معناها la situation تاع البلاد. فاهمينها اللي لازم نتحركوا. L'idée c'est pas du tout de donner des leçons. L'idée c'est de constater que برسمي معناها المواطنة في تونس ولات طبقات. علاش معناها ننكروا اللي ثم فرق ما بين معناها لطفي وما بين مظفر وما بين جماعة يقول لك أنا نساعد بلادي كي نقرا ديجا نساعد بلادي. تفرج تساعد بلادي. الناس معناها ضاربين الحبس، الناس قاعدين يناضلوا مش على حقوقهم بركة. مظفر مش قاعد معناها ما ناضلش جوز على حقه. لطفي ما نضلش جوز على حقه معناها كلطفي. ما هو ناضلوا على حقوق الناس الكل. اي لو واحد قاعد معناها في كرسي يقول لك انا معناها جو سوي ابوليتيك. اش معناها جو سوي ابوليتيك؟ ابوليتيك معناها خواف. فاهمين اش فما في البلاد، ثم معناها طبقات، ثم شويه دي سيتويان قال لك انا نحب نمارس معناها ما سيتوينتي. لطفي قال لك انا نحب نمارس ما سيتوينتي. رانيا قالت لك انا نحب نمارس ما سيتوينتي. مظفر كيف قال لك انا النظام هذا معناها طيح لي سروالي، قاعد نمشي معناها نشوف في روحي، قاعد نكذب على روحي، سورتو ما نحبش نشوف روحي في مرايه، ما نحبش نشوف روحي في مرايه حتى ما نحشم روحي. باش نعرف الحرب باش نعرف. ثم ناس اخرين جو تروف بلو اينيس هربت ولا ثم دي جون قال لك انا جو ne veux pas encore m'engager. اي احنا في بيرسا en tout cas on considère que l'engagement c'est pas une option d'être citoyen, c'est pas une option. معناها مش تحب ولا ما تحبش. على خاطر كي تدخل السبيطار ولا كي تقري ولادك غراتويتمون ولا كي تشري لهم كلوب كتب على خاطر عندك معناها دي ميكانيزم ديت تشري الكتب. Tu veux bien prendre معناها اما كيفاش معناها تاخذ tout ce que tu peux prendre ومن بعد tu ne donnes rien en retour, c'est pas possible. Tout est une question de résultat en politique. Tout est une question de résultat. Ça dépend où on veut aller. D'accord? Tu as plusieurs partis politiques, plusieurs personnalités politiques. Elles considèrent l'engagement en tant qu'engagement. L'important pour elles, c'est de s'engager. Tu vois, je m'engage par conscience. On ne s'engage pas pour avoir un résultat. Mais c'est encore la culture du résultat. C'est très très bien. La conscience, c'est très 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 important. اما كي تناضل وعارف روحك ماكش تخلط ماكش خالط وتقول بون دو توت فاسون نخلط ولا ما نخلطش ما يسالش on n'arrivera à rien. Donc peut-être que la spécificité de Birsa, pour apporter juste une conclusion à mon intervention, c'est de dire on ne s'engage pas pour nous, on s'engage pour les Tunisiens. On ne veut pas s'engager pour les Tunisiens sans les Tunisiens. Et cette idée d'engager le plus de monde possible, la valeur phare de Birsa c'est ça. On avance ensemble.